2020 8/2 ساحة اعتصام البصرة. فتشنا نقول احنا تفضل، بس الصدمة احنا نرفضها والباقي تدلل. اي واحد ناوي يفتشنا ونقول له تفضل، بس الصدمة احنا نرفضها والباقي تدلل. اي واحد ناوي يفتشنا ونقول احنا تفضل، بس الصدمة احنا نرفضها والباقي تدلل. 2020 8/2 ساعة اعتصام البصرة. حرقوا خيمتنا الصدمة، ما بيهم واحد زلمة. نص الليل وما شفناهم دخلوا خيمتنا، نص الليل وما شفناهم دخلوا خيمتنا. اي واحد ناوي يفتشنا نقول له تفضل، بس الصدمة ما نرفضها والباقي تدلل. اي واحد ناوي يفتشنا نقول له تفضل، عيده جاسم عيده، بس الصدمة احنا نرفضها.